حيدي كل ذاك الزمان، انت يا دار الامان، انت حبي وكل حياتي، انت يا احلى ملاك. انت تعلمين الحنان، منك تعلمت الوفا، افرح يوم اني وياك واقول للدنيا السلام. امي جنة، امي شمعة، امي نبضي وكل حياتي، واروح لك يا يما فدوة. انت قلبي، انت روحي، انت حبك يسري بي، واروح لك يا يما فدوة. طبخ سهرة بالليل. من عامله؟ لا يا عاملة، ما خليت خليها تجرب المواعين. لا عوفي هذا، عوفي حجي، عوفي بعدين ورا الاكل ما يصير قبل الاكل ياكل الخضرة. لو الاكل لو ورا الاكل. نتغدى. انا اتغدى هسه، عاد شبعي انت اول مرة. انت من شبعين على شبع. ساكن ان شاء الله دايم. وين؟ يا ما وكلتينا يا ما شربتينا، خلينا نوكلك شوي. يا ما وكلتينا محروق الصبعة. نعم، محروق الصبعة، ولا خليتكم جعتوا ولا خليتكم طلبتوا. على ما أجوع. شو صدام كان يوزع شو اسمه؟ صدام كان يوزع الاكل. حلو صغير. إيه. صدام يطبخ ياكل يشرب يوزع ويروح. بس هذا بن جمعة يطول الكمية يبيعها قبل ما يوزع للعالم. كش وين يروح النوم؟ كلها يتامى. يعني شنو يلبد بالبيت؟ الله. يا يخابر يقول انا ببغداد ابني مريض. هسه يلف ربك ما يدوم هاي. ها؟ ربك هسه يلف ما طول حياة. هسه هي كمية مال العالم، غير انت شمالك ما توزعها؟ يتامى ورامي وحالة. كاس. يا الله ما غيرك اكبر يا الله، انت الكبير وعبدك الصغير، مدينا بس لك. اي والله. عن الذنوب وعن الحرام. يا الله. ان شاء الله، ان شاء الله ماكو ذنوب، ان شاء الله ماكو حرام. هذا لحم دجاج شنو؟ دجاج دجاج. كأنه سيفس. هذا مال سيفس هذا. لما تقصه بالطول بالطول تقصه هيك. ايه. حتى يظل بكامل. مو سيف، خاف سيفس حجي. هي قالت راح اجيب سيفسات اثنين. محمد رسول الله. راح اروح ان شاء الله بعدها يجيش على الغداء. الله كريم، الله موجود. زينة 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 برا. open door مريم.